أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير. قل قتال فيه كبير. قل قتال فيه كبير. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله وإخراج أهله منه أكبر عند الله وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل والفتنة أكبر من القتل والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار
وأولئك أصحاب النار وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون هم فيها خالدون هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله أولئك يرجون رحمة الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم والله غفور رحيم والله غفور رحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.